Salut les filles, j'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم فيديو جديد. هنا غادي ندير صباغة numéro 5، نفاصي قاع كشكوشة في راسي parce que راني دايرة واحد ال mélange وفيه les mèches من تحت. Bon، هنا درت عندي الفازلين، عندي numéro 5 زوج boîtes، وعندي l'oxydant numéro 30. هنايا غادي نكبلو l'oxydant، موراها الصبغة، موراها oxydant، موراها الصبغة. انا هاكا ندير، غادي قاع نكبهم ونبدا نخلط حتى تولي لي مخلطة مليح مليح. هنا غادي نخلطها مليح مليح مليح، غادي تولي égrée. شوفوا هنا ولات égrée. هنايا غادي نقضب شعري نمشطه ونفرقه. شوفوا la couleur كي دايرة، كنت تشوفوا من تحت قاعدين شوية les mèches. كنت قبل درت les mèches وهدولي ودرت couleur les mèches قعدو. دوك هنا غادي نفرق ونمشطه مليح مليح ونبدا بالجغلوطه، نبدا نصبغ كيما نقولوا. بالنسبة لكم la couleur تاع شعري، شوفوا يعني نسقم la caméra parce que راهي طيح لي مرة مرة. Bon، هنايا ليكو غادي نتهور ندير فازلين في البلايص باش ما تكحلوش البلاصة تاع هكاك، وصبغت رقبتي كما نقولوا. كنت تشوفوا في الطفلافه هنايا لبست التريكو فوق اللباس، كنت مقلقة. انا غادي ندير les gants تاوعي ونبدا نصبغ يا البنات. Imaginez راني باه نصبغ وخايفة، jamais درت numéro 5 باش نقولها لكم اول مرة. هنا غادي نبدا نصبغ. هنا بديت نصبغ يا البنات، جاتني هذه ثقيلة من ايوا الشيتا اللي نصبغو بيها، تلفتي le nom تاعها. هنايا جاتني ثقيلة ثقيلة ثقيلة، شا درت؟ زدت شوي هاك شوي هاك شوي هاك، وغادي نتصور ندير بيديا. هنا البنات تعرفوا شعري شحال طاح، متأمنوش كل ما نمشط شعري يطيح بالكوبا، شكون اللي كيفي. المهم هنايا كي بديت نصبغ بدا يطيح، كما نقولوا الصباغه طيح للتحت. انا حطيت المشطه تاع الصبغه وغادي نجيكم نبدا بيديا نصبغ parce que تقلقت. راني نصبغ وخايفة parce que لو كان نصبغ بديك المشطه ندير بلاصة بلاصة واه بلاصة لا بلاصة واه بلاصة لا، راكم فاهمين. تقبلني هنايا يعني بديت نسبغ كل شيء، راني نسبغ ونحك نسبغ ونحك باش تخلي الصباغه مليح مليح. تشوفوا نسبغ ونحك باش تدخل الصباغه مليح مليح. كاع هاك في لافا جات غاية، جات كي شغل ما جاية châtain ما جاية naturel. دوك تشوفوا في لافا. هنايا درت نصبغ كاع الجناب وكاع من تحت باش نضل نفرق ونضل. déjà صبغت رقبتي وصبغت ظهري. راني نصبغ ونحك نصبغ ونحك بحال بوسلاك. بغيت نقلع كاع ديك الصبغه اللي في راسي، جاي كي شغل marron اللي مش من تحت. راني نشوف فيه يلا راه يصبغ ولا لا. هنا جيرات شوفوا شوفوا منافية. أما imaginez نصبغ وخايفة. خاطر jamais البنات درت ال cinq، jamais jamais jamais. طلعت كاع شعري والباقي راني نطلصه من قدام باش نصبغ هايا. انا قلت لكم هكا لخاطر صبغت الحالة تفكير بديت الاخر لافابو، ما تامنوش ما نقول لكم والو. لافابو المشطه les gants حاله حاله حاله. شوفوا رقبتي شوفوا يدي مش تمع التالي، تخيلوا تمع التالي شفت حالة كحالة باش نبدا بكشفة ونجي فقت لهم. ضربت كل التريكو قلعته وبديت نقلع بالشمختة وبديت نقلع استغلوا شفتكم شو قاعد. نسيت باش ندير فاغي، تخيلوا كنت غير نسبق نحوس نكمل. هنا راني غسلت les gants، نغسل كلشي باش نتهنى، تبقى لي غير الغسيل تاع الشعر. هنا بديت الحالة لا يرثى لها، بصح راني نقي quand même. Et voilà البنات، غادي نوريكم كيفاش خرجت. ما تنساونا فينا الاشتراك يا البنات، كل حاجة نشاركها معكم. مع السلامة البنات.